بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغفر لي ذنبي كله دكه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وغلبة الدين وقهر الدجال بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار بسم الله الرحمن الرحيم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اهدني وسددني بسم الله الرحمن الرحيم رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا بسم الله الرحمن الرحيم
اللهم أصلح لي دين الذي هو عصمة أمري وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء ولساني من الكذب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بارك لي في رزقي ووقتي وأهلي. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. بسم الله الرحمن الرحيم. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب نجني من القوم الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. بسم الله الرحمن الرحيم. رب هب لي من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني لك شكارا لك ذكارا لك رهابا لك مطواعا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من شر ما عملت ومن شر ما لم أعمل. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد. بسم الله الرحمن الرحيم. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق. بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة. بسم الله الرحمن الرحيم. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم قني شر نفسي واعزم لي على أرشد أمري. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اجعل هذا البلد آمنا وارزق أهله من الثمرات. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب زدني علما. اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد وأعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا
فاغفر لي مغفرة من عند ربك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم أصلح لي دين الذي هو عصمة أمري وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء اللهم إني أسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إني أسألك رحمة من عندك تهدي بها قلبي وتجمع بها أمري وتلم بها شعثي وتصلح بها غائبي وترفع بها شاهدي وتزكي بها عملي ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك رب هب لي من الصالحين اللهم إني أسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد وأسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا رب نجني من القوم الظالمين اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي واحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين